كاب اف ام الكلمة ليك. انتي يا مهفة. كما كل نهار ثلاث نحكيو بوتي، واليوم تحضر بحذنا في استوديو أخصائية التجميل سرور بوترعة. مرحبا بيك. مرحبا بيك أمل. شنحوالك سرور؟ سبا لاباس؟ عايشك مرحبا. شنحوالك لاباس؟ الحمد لله سبا. دونك سرور اليوم باش نحكيو على المكياج دو جور. المرأة كي تجي خارجة من الدار ماشية قصدها ربي للخدمة صباح، كيفاش نجم تعمل المكياج نتاعها وحدها في الدار، وشنو الحاجات اللي لازمها تعملهم وشنو الحاجات اللي لازمها تبعد عليهم؟ باهي فرصة باهية باش المرأة تفرح اليوم، تقول هاي ثم حاجة غراتوي باش نعملها وحدي من غير ما نمشي للسونتر ولا سالون دو كوافير وجي بي. باهي فرصة باهية باش نوجهوا المرأة التونسية باش تعمل المكياج كي تحب تعمل وحدها ولا تعملوا عنا نحن بريسك ما يبعدش برشا على بعضه. بون سوف كو كي باش تجي تقدوا في السونتر فما حاجات بروفيسيونيل مي عندها هي افيك لي مويان اللي عندها تنجم تخرج بريزلتا حلوة ومش خايبة. داكور. فما نقطة هامة ديما الكليونيت يسألوا عليها، تقول لك اسكو كي نعمل الفوندوتان نجم نعمل اكران ولا لا؟ سي تري امبورطون المرأة باش تعمل تعمل الاكران قبل الفوندوتان. سي اون بروتيكسيون للبو، اون ما باش ما تقعش البينيتراسيون ديريكت مع لابو مع الفوندوتان. داكور. معناها تعمل الاكران من الاول، تعمل الاكران نتاعها من الاول، اي ما تاثرش معناها الفوندوتان على الاكران؟ لا با دي تو، بالعكس هي سي اون بروتيكسيون. يا اما تعمل كريم دو باز وباش تكون البو نتاعها بعد سوبل وقت تحط الفوندوتان، اما احسن اذا كان هي باش تتعرض للشمس ولا باش تسوق في كرهبه ولا باش تخرج دون لا جورني ما نعرفش شنو باش تعمل هي تخدم ولا جون سي تعمل الفوندوتان نتاعها لا تعمل ليكران نتاعها اللي مسنسه بها تخدمها كونفينابلومون باش تكون كوفرون حاجه كوفرونت بور لا بو قبل الفوندوتان. داكور تري بيان. معناها تعمل ليكران ومن بعد تبدا تعمل فوندوتان. بالنسبه للفوندوتان احنا ما حنش نصعبوا عليها برشا اليوم، باش نقولوا لها برك باش تعمل دي ميلونج خاطر لي ميلونج هذيك دون ان سونتر، اما احنا باش نبسطوا لها الحكايه باش تنجم هي تقوم بالعمليه نتاعها وحدها في دارها. كيفاش؟ فما حاجات اللي بار اكزومبل لي فوندوتان، فما فوندوتان في كيلكو مارك تعطي ان بون مين، تعطي اكلا ان بون مين، هذه حاجه حلوه برشا برشا. فما الفوندوتان موس، اي فما لي كولور الاخرين اللي هما تعطي على البيج، تعطي على الغوزي، تعطي على البيج. انت منوعه انت منوعه البوم نتاعها. اما اذا كنت تحب حاجه تري ليجي، يا اما تعمل الفوندوتان بون مين، فما فوندوتان سبيسيال بون مين تعطيك ان اكلا في وجهك، ما تعطيك حتى كولور، تعطيك كولور نوتر نتاع البوم تاعك. داكور. واحنا انا بزوان في النهار بحاجه ناتوريل، ني بايت ني لقى برشا ني شانجمون دو كولور نتاع البو لا حتى شيء. حاجتنا بحاجه ناتوريل وتعطينا ان بون مين وتعطينا دي تري حلوين دون لا جورني. باهي تري بيان. اللي تقدر باش تشري فوندوتان بون مين تشري. سينون فما الامبورتي دو تو الموند الفوندوتان موس، ياسر ناتوريل، ياسر حلوه، ياسر خفيفه، ياسر تعطي تان مزيانه. داكور. هذه بالنسبه للفوندوتان موس. تخدمها عادي في وجهك؟ تخدمها مي ليسونسيال انها تخدمها بالكدا بالكدا بالكدا. يعني الابليكاسيون تاعها تكون مينيسيوز في الابليكاسيون تاعها، مش ها تفتف تخدم بلاصه وبلاصه لا، نو لازمها تكون مينيسيوز في الابليكاسيون تاعها، عندها لي بونج نتاعها تخدمها كونفينابلومون. سينون حسب البو فما عباد تظهر لك البو نتاعهم اللي هي بيضاء، لكن غيالمون انا راها ان طونك اون تكنيسيان وبروفيسيونيل ما راهاش بيضاء، راها جون، عندها لابو جون. فما نساء عندهم لابو جون تظهر للعباد اللي هي بيضاء، يقول لك فلانه بلوندا، هي عندها لابو جون. تركز على كولور معينه، تبعد على الكولور جون في الفوندوتان تاعها. شنو ما ننصحوها هذو؟ معناها تنصحها بفوندوتان غوزي.
به باش يعطيها هكا شويه كلا في فوالا تنحي لها هاك الجوناتر من وجهها وتعطيها بو روزي شويه. وبالنسبه للنورمال تنجم تستعمل الفون دو تان اللي عجون، خاطر هي ديك الفون دو تان عجون تبدا ظاهره ناتوريل برشا، ديك مزيانه بالنسبه للبو نورمال. به تنجم تستعملها. ونعملوا انتي سيرن في النهار، نجموا تعمل انتي سيرن، مي فما انتي سيرن يبدا ليجي، خاطر فما عباد ما تنجمش تستغنى على الانتي سيرن بحكم المراه ولات ياسر تشد ليكرون، ياسر تعبه، ياسر كل. دونك ولينا نشوفوا سيرتو ابخي 30 المراه تدخل في حكايه اللي هي تولي عندها لي سيرن. دونك سي با غراف تعمل الانتي سيرن نتاعها، مي فما انتي سيرن يبدا ليجي خفيف، ماهوش ايبيس، ما تحسوش قوي، تحسوه خفيف يمشي فاسيلمون، ما يعطيش كوش ايبيس في الوجه. داكور. به بعد الفون دو تان وبعد ما نعملوا الانتي سيرن نتاعنا شنو نعملوا من بعد؟ تعمل التراساج نتاع ساعات تبدا كليونت الا بوزوان باش تعمل بودر، تشد ليبونج نتاعها وتعدي شويه شويه بالبودر اذا كان البو نتاعها غرا. لكن هي غرا خاطر من بعد كي حطيت الفلويد بالشمس وبالواحد باش يسيح. دونك الفا فيكسي بك البودر نتاعها بالليبونج نتاعها، الفا فيكسي بالبودر باش يشرب باش يشيح. داكور. بي بعد تجي لو تراساج نتاع الحواجب. ديما ماذا بينا التراساج نتاع الحواجب يكون فما عمليه رومبليساج نتاع حواجب، ما تكونش ان تراساج ايغو، حاجه ظاهره حاده ولا غامقه برشا، ولا نو. تاخذ ديما لي طون كلير، اي سيرتو تبعد ماذا بها على المكياج دو جور، تبعد على لي كريون. اذا كان ما عندهاش كريون بيج فاتح تبعد على لي كريون، تخدم لي بودر، تبدا عندها بانسو تخدم افيك ان بودر باش تعمل ان رومبليساج باش تعبي حواجبها، سوف كو باش يبدا فيهم كولور، ما يبداش فما تراساج ايغو وحاد. فهمتك. به داكور. بالنسبه للايلاينر ماذا بها اذا كان هي الا بزوان باش تعمل ايلاينر، تعمل ايلاينر فان، تبعد فما نساء تعمل ايلاينر كيف ما نقولوا اللي توا خارج واللي هو لا مود، الايلاينر الخشين اللي ويخرج شويه هكا على العين. لا هذاك في الليل نتصور. لا مش نتاع النهار، لا هذيك مش نتاع نهار. كان باش تعمل حاجه فينو، حاجه فينو، والا البانسو انفيرسي زاد دي بريفيرونس تنحي. واذا كان هي تحب تحدد شويه عينها تعمل بشويه بودر، سيرتو البانسو انفيرسي اللي من لوتا هذاك تبعد عليه في النهار شويه، واذا كان تحب تحدد شويه بالبودر ولا حاجه بالمارون. تختار لي كولور دو تير. به داكور. تختار تمشي لي كولور دو تير، ما تعملش حاجه ايغو. فوق عينها سفغري باش تظهر الماسكارا وتظهر العين تعمل شويه نوار من فوق، ان بانسو ليجي نوار يجي مزيان. وبالنسبه للفاغا بوبيير ناخذ زيد لي بوبيير ديما تاخذ لي كولور دو تير ولي كولور باستيل. هذوما تنجم تخدمهم في النهار، وماذا بيها تاخذ لي كولور هذوما ما يبدوش برشا نكري، خاطر افيك لوميير دو جور وسا ديبون معناتها في خدمه ولا مارشي ولا مناش، ماذا بيها تاخذ حاجات مات شويه، ما تركزش على حاجه بايتي. به ماسكارا عادي نخدموه نورمال، ماذا بيها تخدم الفوق ماسكارا شويه ومن اللوطه جوست باش تصف الشفره، ما تكثرش من اللوطه، ما تركزش على الشفره من اللوطه برشا. باهي داكا. فاراجو فاراجو ليشي باش يعطيها ان بون مين، ماذا بيها الاغلبيه يكون على البيش باش يعطي ان بون مين، خاطر ديما البيش يعطي ان بون مين. وتعمل جلاس وشويه غوز هكا ديما تبقى في لي كولور باستيل اي لي كولور دو تي. جانسيست بيان على لي كولور باستيل لي كولور دو تي. سهله هاكا معناها، سهل لهم المهمه. اي مراه تنجم تستعمل وحدها، واذا كانت تحب تتفضل بحذانا في السونتر اكيد اللي ما تنجمش وتعرف روحها تغلط ولا ما تعرفش الالوان ولا حاجه تنجم تمشي تولي تقد ديريكت عند بروفيسيونيل معناها وكها. داكور. هذه بالنسبه معناها للمكياج تنجم تعملوا المراه وحدها في الدار، فما حتى مشكل، حتى كان جي خايب تنجم تنحيه. فما حاجات ما تنجمش تعملها المراه وحدها، باغ اكزومبل الكولوراسيون نتاع الشعر امبوسيبل. اكزاكتومون. باهي انا عطيت نصايح للمراه اليوم باش تعمل حاجات وحدها كما قالت مدموزيل امل، حتى كان طلع خايب تمسح وتخرج على روحها. اما كيما اون كونتر بارتي ما ننصحش باش تعمل كولوراسيون في الدار، خاطر لا كولوراسيون ما تنجمش تفسخها، واذا كان هي باش تعمل دوز ابليكاسيون على فوا اذا كان ما عجبهاش راهي باش تضر شعرتها.
دونك فما حاجه يلزمها ديما تتجه اصحاب الخبره. اي حفاظا على رشاقتها وحفاظا على شعرها، على شعرها، على خاطر الشعره راهي بالنسبه لنا سكوت معناتها. الشعره اللي تنجم تفقدها تنجم ما ترجع لكش معناتها. بالنسبه لنا بلغتنا نقولوا غاليه، الشعره علينا غاليه، اللي تمشي تنجم ما ترجعش. دونك نحافظوا على شعرنا ورشاقه المراه وجمالها بيان سور باش يكون فما شكون حتى زيد سرور باغ اكزومبل تمشي تعمل هي تنتور معناها تسبق تعمل كولوراسيون في سنتر دي سيتيك وكل شيء، ومن بعد كي يطلعوا لي غاسين تقول لك تي نورمال تنقدهم وحدي في الدار وكهو. معناها هذه صحيحه الحكايه ولا لا؟ نقول لها بربي ما تعملهاش. نسالش بربي لا تعملها، تاخذ بخاطري ما تعملهاش. معناها خاطر باش تفسد روحها معناتها. اكيد انا نقول الدومين تبارك الله تطور وزملاء معناتها عندهم خبره. جينيرالمون احنا في لي سونتر نخدموا افيك دي ميلانج، اللي الميلانج يعطيك حاجه مزيانه وحلوه. ما نتخيلش كان امراه في الدار باش تخرج اللون اللي تحب عليه. اكيد ليه مش كيف تشري وحدها كيما انت باش تعمل لها ميلانج كلها بربي ما تسالش مرحبا بيك في كل وقت وما تعملش حاجه خايبه في شعرك. داكور. دونك يعطيك الصحه سرور بوترعه، اخصائيه التجميل. نفكروا لي صالون نتاعك في غرامبيليا. دونك مرحبا بيك سرور، تقعد حاضره بحذنا كيما كل نهار 3. فوالا عايشك. نحكيو ديما على البوتي، وانتم كان عندكم سؤال بيان سور تنجموا تكلمونا ولا تخليونا لي كومونتير نتاعكم على الباج اوفيسيال راديو كاب اف ام. كاب اف ام الكلمة ليك.